السودانيين بيزرعوا تقريبا 300,000 فدان هناك، بيقولوا الاستاذ احمد البنا والمهندس احمد البنا اللي فيه 750,000 فدان مطروحه دلوقتي قدام المستثمرين المصريين انهم يزرعوا قمح في السودان خلال الفتره الجايه، والندوه اللي معموله يوم السبت هتكون في هذا الامر. نتمنى كل الخير، وان شاء الله بعد ما تخلص الندوه لو في اي جديد بنرحب باي مشاركه من الاستاذ احمد البنا واي مسؤول من وزاره الزراعه المصريه او وزاره الزراعه السودانيه او السفاره السودانيه. بتقول زميلتنا سحر صابر انه العمليه الزراعيه في مصر متدهوره بسبب الجفاف والامراض القاتله اللي بتصيب المحاصيل، وفي الاخر الاسعار اللي بترتفع بسبب الخساره دي. كمان في تحقيق عن الاخطار اللي بتسببها المنتجات الصينيه الرخيصه من لعب وبلاستيكات، وان الابحاث وضحت ان المنتجات دي بتشكل خطر على حياه الناس. نروح المقالات، وصل عددها 164 مقال. عندنا 11 مقال عن الانتخابات، 12 مقال في الرياضه، 19 مقال عن المنطقة العربية والقضية الفلسطينية، 10 مقالات في الشؤون الدولية، 4 مقالات عن إلغاء الحرس الجامعي، 3 مقالات عن الوفد والانتخابات وأزمة إعلانات الوفد اللي لسه في جدل بشأن بثها على التلفزيون المصري. كان في مقالين عن الحد الأدنى للأجور، 29 مقال عن مستقبل وأحوال البلد، اتكلمت عن الفقر وأزمة القمح والبطالة وارتفاع الأسعار والتعليم، حوادث الطرق، فيروس ملتحمة العين، ولفت نظرنا التواجد الكثيف للمعارضة في صحف النهاردة. النهاردة هو يوم المعارضة المصرية في الصحافة، أو يوم المعارضة في الصحافة المصرية. البرادعي وأيمن نور، الإخوان والوفد. نبدأ بالمعارضة اللي هي ممثلة في نبدأ بالمعارضة وأيمن نور. أيمن نور بيقول أستاذنا أنور الهواري في الأهرام المسائي إن أيمن نور ليه أجندات، عنده في كل جيب أجندة، بيتكلم بلسان المعارضة ولسان العرب باللهجة اللبنانية واللهجة الهولندية. لكن الهواري أثار فضولنا بصراحة عن شخص ما قالش اسمه، لكن الحروف الأولى من اسمه هي جيم سين، يعني حرف الجيم وحرف السين. هو اللي كان بيرتب مواعيد أيمن نور في لبنان والاستقبال اللي تم ليه في مطار بيروت. دي مش أول مقال كتبه ولا هيكتبه أنور الهواري عن أيمن نور، لسه هيكتب تاني بكرة. هو بقاله 3 أيام بيكتب في الأهرام المسائي، وهيواصل الحملة عن أيمن نور بكرة في الأهرام المسائي. المعارضة وأيمن نور اللي بيقول عنه خالد إمام رئيس تحرير جريدة المساء إنه كبير المزورين وإنه من الكارهين للنظام وتجاوز حدوده في التطاول والشتيمة. بيقول خالد إمام، أو بيتساءل خالد إمام، هل نسي كبير المزورين أنه لولا حرية التعبير في مصر ما كانش قدر يسافر بروكسل بعد جريمته؟ بيقول خالد إمام إن أيمن نور سافر بره عشان يزايد على مصر ويستقوى بالخارج ويستقوى بأوروبا ضد مصر. بيسأل إمام إيه اللي عايزه أيمن نور كبير المزورين بالظبط، رغم إنه عارف إن الكلام اللي قاله ممكن يتعاقب عليه. المعارضة وأيمن نور اللي بيقول إبراهيم جاد فيروز اليوسف إن أيمن نور أحد المحرضين ضد مصر من الخارج، وإن شكى اضطهاده للمفوضية الأوروبية، وإنه بيستقوى بالخارج، وإنه دعا لمراقبة الانتخابات البرلمانية اللي في نوفمبر في نوفمبر الجاي. أيمن نور زي ما بيقول زميلنا فيروز اليوسف زيه زي الدكتور محمد البرادعي، لأن محمد البرادعي من وجهة نظر روزا اليوسف واحد من المحرضين ضد مصر من الخارج، وإنه دعا لمقاطعة انتخابات مجلس الشعب. البرادعي دعا لمقاطعة انتخابات أو دعا لمقاطعة الانتخابات من خلال تويتر. تويتر ده يا جماعة موقع على الإنترنت زيه زي الفيسبوك لو تعرفوه حضراتكم، يعني اللي يعرف الفيسبوك ده تويتر زيه كده. بتفتح اللابتوب بتاعك او الكمبيوتر، لو ليك اكونت على الفيسبوك هو برضو ليه اكونت اسمه تويتر. ما اعرفش اذا كنت بنطقها صح ولا لا، بس على قد يعني. كل يوم الواحد بيكتب عليه اللي بيحصل له في الحياه، ده التويتر ده، وكل الناس تقدر تشوف اللي بيكتبه. بس طبعا خالتي وخالتكم والراجل الفلاح الغلبان والعامل والصنايع الشقيان ما يعرفوش تويتر ولا حتى الفيسبوك، واحيانا ما يعرفوش الكمبيوتر. بياع الطماطم اللي ولعت نار، ولا سواق التاكس، ولا الراجل العامل اللي في الشارع، عمرهم ما دخل حياتهم حاجه اسمها تويتر او انترنت او فيسبوك. كل الناس بتسال فين البرادعي؟ فين اخباره؟ اختفت ليه من الجرايد؟ ليه ما حدش في الفتره اللي فاتت دي سمع للدكتور البرادعي يحس
ولا خبر. ناس تقول لك ده باع القضيه، ناس تقول لك مشغول بمحاضرات بره، وناس تقول لك ده بيتكتك للفتره اللي جايه. كلها اجتهادات وافتكاسات ومحدش عارف الحقيقه فين. لكن في جزء من الحقيقه، بقول لحضراتكم ايه، جزء من الحقيقه، انا بتكلم على المهنه، بتكلم على المهنه. جزء من الحقيقه ليه البرادعي او اخبار البرادعي مختفيه ليه من الشباك المصري في الفتره اللي فاتت دي. البرادعي اختفى لانه يعني واحده من اهم او نقول الذراع اليمين في الاعلام للدكتور البرادعي اختفت. البرادعي مختفي لانه اول من سنده اختفى. البرادعي باختصار اختفى لان جريده الدستور اختفى اليومين اللي فاتوا، بس انا بقول من اول 5 اكتوبر لحد النهارده. اختفى لان جريده الدستور ما بقتش موجوده. ما بقتش دستور ابراهيم عيسى، ما بقتش دستور شارع احمد نسيم، بقى دلوقتي دستور شارع الدقي او دستور ميدان الدقي. الجورنان كان شايل قضيه البرادعي على كتفه، خلاص ما بقاش الجورنان موجود. البرادعي لو جات له كحه كنا بنعرفها من الدستور، لو راح هنا او هناك، لو قال كلمه او حرف كنا بنعرفها من الدستور، زيه زي ما بنعرف حاجات كتير في الدستور. لكن الحقيقه كان في تجانس، في تآلف، في عشره ما بين، في عيش وملح يعني زي ما بيقولوا، ما بين الدستور وما بين محمد البرادعي، الدكتور محمد البرادعي. ده حتى كانت زميلتنا اسمها ناديه الدكروري كانت بتنقل اخبار كتير عن محمد البرادعي، كانوا بيسموها في الدستور دستور ابراهيم عيسى بناديه البرادعي. هي اسمها ناديه الدكروري لكن كانوا بيقولوا لها ناديه البرادعي. ناديه دلوقتي معتصمه مع زمايلها في النقابه، في نقابه الصحفيين، لحين يعني ان امرهم يتحل. لكن البرادعي معتصم فين الله اعلم. المعارضه بتتضرب الحقيقه. معارضه البرادعي، البرادعي لما اختفت الدستور زي ما قلنا لحضراتكم راح يعمل حوارات للجرايد الاجنبيه، او بيكثر من الحوارات مع الجرايد الاجنبيه. عامل حوار مع جريده ديلي بيست الامريكيه، قال في الحوار ان الرئيس الامريكي اوباما ادى ظهره للديمقراطيه، وان النظام المصري هينتهي لو الشعب بقى ايد واحده وقاطع الانتخابات. يبقى اذا البرادعي بيقول لهم قطعوا الانتخابات، حطوا ايديكم في ايد بعض، كده هتنهوا النظام المصري. البرادعي ما يستبعدش ان المصريين يتجهوا للعنف اذا ما استجابتش الحكومه للتغيير. قال كمان انه مش هيخوض انتخابات الرئاسه في ظل الظروف الحاليه. طبعا من شويه شفناه بيدعو لمقاطعه الانتخابات البرلمانيه. نفس الموضوع بيدرسه حزب الوفد دلوقتي. حزب الوفد اللي بيعتبر اكبر الاحزاب المعارضه واهمها، ونشد على ايده يا حزب الوفد، قدامك فرصه تاريخيه تنافس وتقف قدام الحزب الوطني، ويبقى كده في يعني عزه كده، والواحد هو رايح ينتخب يلاقي في حزبين في البلد، الوفد والوطني. ولا اقول لكم لا بلاش، خلوا الوطن على ايد اليمين، الوطني والوفد، يبقى الاثنين موجودين في كفه واحده، يا ده يرجح يا ده يرجح. حزب الوفد هيقاطعوا فعلا او قطع فعلا الانتخابات بعد ما اخذ قرار قبل كده انهم يشاركوا فيها. المكتب التنفيذي للحزب طلع بيان منشور في جريده الحزب النهارده بيقول فيه ان الهيئه العليا هتناقش مقاطعه الانتخابات يوم السبت اللي جاي. ده طبعا حصل بعد المشكله بتاعه حمله اعلانات الحزب اللي رفضها التلفزيون المصري او التلفزيون الرسمي. لكن الدكتور مجدي راضي المتحدث الرسمي باسم مجلس الوزراء قال امبارح ان حزب الوفد بيحاول يشتري مساحات اعلانيه تخل بفرص باقي الاحزاب. يعني حزب الوفد عايز يحتكر المساحات الاعلانيه اللي الاحزاب المعارضه على التلفزيون المصري. طب يا دكتور مجدي، ما هو ممكن الاحزاب الاخرى مش عامله اعلانات، وممكن الاحزاب الاخرى عامله اعلانات ما هي بفلوسها، وايه المشكله؟ ما هو زي البطاطس، ايه المشكله؟ زي العصاير، زي المياه الغازيه، وايه المشكله؟ هو الاعلانات بتاعت الاحزاب دلوقتي اللي بقى عليها مشكله؟ ما تخلوا الاحزاب تعمل اعلانات، ايه المشكله؟ نفتح الطاقه شويه شويه، الناس تتنفس. قال جريده الوفد بتقول ان كلام مجدي راضي اغرب تفسير لمجلس الوزراء بخصوص الحصار الاعلامي، ده اللي بتقوله صحيفه الوفد امبارح، الحصار الاعلامي المفروض على حزب الوفد. نتمنى المشكله تتحل بين الحكومه وحزب الوفد.
حزب الوفد اللي شايف وائل قنديل في الشروق ان اللي بينه وبين الحزب الوطني اكبر واعمق بكتير من انه يتهد في لحظه عتاب او غضب بسبب حمله الوفد الاعلانيه. وائل قنديل بيقول للناس اطمئنوا، لا الوفد هيقطع الانتخابات ولا المخطط هينهار، وان اللي بيحصل دلوقتي متفق عليه عشان نزود شويه سخونه الاحداث. شايف وائل قنديل انها سحابه صيف بين الوفد والوطني، وان حزب الوفد بيعمل كده بعد اللي حصل له في موضوع جريده الدستور. لكن اللي خلى فاروق حسني، الوزير فاروق حسني، رجع باس محسن شعلان واخده من الاحضان، وكلام بيتقال انه هيعينه مستشار ليه، وانهم اتصالحوا بعد الدعاوى القضائيه اللي بينهم، بالتاكيد يقدر يزيل اسباب ان حزب الوفد مبقوق من الحكومه، وهيتصالحوا برضه، هيتصالحوا. بمناسبه احضان الوزير فاروق حسني ومحسن شعلان، زميلنا عمرو سليم راسم كاريكاتير في المصري اليوم لواحد مخرج في استوديو تصوير واقف بين البطل اللي لابس بدله وماسك ورده والبطله اللي لابسه فستان احمر. المهم المخرج بيقول للبطل ايه بقى؟ بيقول لها ايه؟ بيقول لها انا عايز مشاعرك تبقى فياضه وانت بتجري على البطل. زي المشهد اللي جمع محسن شعلان وهو بيسلم على فاروق حسني اول امبارح. انا كده، ده المخرج بيقول للبطل والبطله عايز زي المشهد ده بالظبط، كله دفء. لكن انا نفسي بقى الوطني والوفد، نفس المعارضه والحكومه يتصالحوا بجد ويصالحوا الشعب. الوزراء والمسؤولين يغيروا. ما بنشوفش الرئيس مبارك لما بيروح هو حد بقى يجي بكره يقول لي ده احنا مش عارف بنعمل ايه للدوله وبنعمل ايه للبتاع. ده كلام صحيح. لما الرئيس مبارك بينزل دلوقتي في اي جوله وبيلتقي بالعمال وبيلتقي بالعاملين في المصانع، وحتى ما بيبقى موجود في مشاريع توشكا قبل كده وبيصدر تعليمات، حتى ما كان بيجتمع مع الوزراء والمسؤولين، حتى ما اجتمع 3 مرات وكان العنوان الرئيسي للاجتماع ازاي ينزل سعر الطماطم. ما هو خلاص الناس ضاقت زرعا بالطماطم والغلو بتاع الطماطم. لازم الناس تغير من اهتمام القياده السياسيه بهذا الامر. يغيروا برضه من الرئيس التركي عبد الله جول اللي جريده الوفد نشر له صوره في منتهى الروعه النهارده. عبد الله جول راح قعد على قهوه بلدي في تركيا وعزم الناس اللي على القهوه على حسابه وقعد يتكلم معاهم. نفس المعارضه والحزب الوطني والاخوان يقعدوا مع بعض ويتحاوروا، وبالذات جماعه الاخوان. المعارضه وجماعه الاخوان، يعني جماعه الاخوان الاخيره دي اللي بيقول عليها محمد عبد النور فريزة اليوسف ان شبابها بيلبسوا تيشيرتات وقمصان وبيشيلوا يفط وبيهتفوا بشعارات دينيه في مسانده مرشحين في انتخابات مجلس الشعب. محمد عبد النور شايف ان ده خرق واضح للقانون والقواعد الانتخابات من جانب جماعه الاخوان. بيقول عبد النور ايضا ان لازم تكون في مواجهه فوريه من الدوله ولجنه الانتخابات لتحركات جماعه الاخوان.